Salam alaikum, bonjour tout le monde. Je vais travailler avec vous aujourd'hui en cette vidéo la didactique de la langue française. إذا كما كتعرفوا في la langue française il y a plusieurs composantes بحال اللغة العربية فيها بزاف المكونات. كنهضروا على القراءة، كنهضروا على التراكيب، صرف التحويل غير ذلك. إذا la même chose en didactique de français. عندنا plusieurs composantes et j'ai décidé de commencer par le premier composant اللي هو lecture. إذا كنهضر على القراءة. En cette vidéo غادي نخدم spécialement je m'intéresse aux composants de lecture et spécialement كنهضر على la fiche pédagogique اللي هي الجدادة. إذا بالنسبة لا fiche pédagogique de lecture عندنا درت هنايا لي زيتاب à suivre. عندنا 4 étapes نفس لي زيتاب اللي كاينه في لو كومبوزون دو ليكتور en français عندنا في القراءة ديال مادة اللغة العربية نفس المراحل. إذا كنهضروا على 4 grands axes اللي هما le premier axe اللي هو observation et découverte. عندنا deuxième axe compréhension, application et évaluation. إذا قلنا نفس الشيء كينطبق في lecture en français كينطبق في lecture en arabe. alors بالنسبة للعربية ملي تمشيو للكتاب غتلقى مرحلة هتلقى هكا من بعد النص غتلقى مرحلة الملاحظة والاستكشاف، مرحلة الفهم، التطبيق والاختبار. غتلقاهم هكا مكتوبين en gros. نفس الشيء بالنسبه للليفر اون فرونسي كنا مشيتي ليلو غتلقى ابري لو تيكست عندنا هاد لي زيتاب هادو 4 ايتاب. قلنا اوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت اللي هي مرحله الملاحظه والاستكشاف. عندنا كنهضروا على دوزيام ايتاب اللي هي كومبريونسيون مرحله الفهم. تروازيام ايتاب اللي هي ابليكاسيون كنهضروا مرحله التطبيق. اي ايفالياسيون هي لا ديرنيير ايتاب كنهضروا مرحله الاختبار. اذا انا بالنسبه لهاد المراحل هادو كنمشي هادو هما اللي يكونوا في الجداده اللي يكونوا في لافيش بيداغوجيك. هادو لي غرون زاكس غيكونوا في البروميي كولون ديال لا فيش بيداغوجيك. اذا حنا ما ننتقلوا للجداده. انا درت لكم جداده هنايا اون فيش بيداغوجيك دو ليكتور غادي نعرفوا في شاك ايطاب شنو كنديروا. اذا على بركه الله عندنا هذه هي لا فيش بيداغوجيك جداده ديال القراءه. عندنا فيها درت انا فيها 3 كولون. الكولون الاول فيه لي زيتاب، الكولون الثاني فيه اكتيفيتي دو لونسينيون، والكولون الثالث فيه اكتيفيتي دو لابرونون. اذا قلنا لي زيتاب هما المراحل. اكتيفيتي دو لونسينيون هي الانشطه اللي يقوم بها المدرس يعني في واحد الحصه في واحد سيونس دو ليكتور. وعندنا لي اكتيفيتي دو لابرونون. كنهضروا لابرونون انا بنعاني كنجيب هاد لي مو هادو ما كنقولش لي ليف من الاحسن حيت في هاد الشيء جديد في هاد الطريقه جديده ديال التدريس كنهضروا على لابرونون ميو كويليف. alors بالنسبه لي زيتاب قلنا عندنا 4 ايتاب en premier colonne اللي هو لا بروميير ايتاب كنهضر على لوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت. alors قبل ما نبدا انا بالنسبه اذا مشيتوا قلبتوا درتوا دي ريشيرش واحد اخرين على دي فيش بيداغوجيك دو ليكتور تقدروا تلقاو ماشي هاد ليكتور ديال اي حاجه تقدروا تلقاو عندنا غير 2 كولون لي زيتاب و لي زاكتيفيتي. alors بالنسبه لي زاكتيفيتي كاين اللي كيجمعهم كيدير لاكتيفيتي دو لونسيون مع لاكتيفيتي دو لابرونون. انا جو بريفير دو ترافايي كوم سا باش كتبقى واضحه شنو خصني ندير انا لونسينيون شنو خصو يدير اي لابرونون او ليليف شنو خصو يدير. دونك نهضروا على هاد لي 4 زيتاب شنو كل ايتاب شنو فيها. غادي نحاول نهضر يعني نشرح هكا بالفرنسيه والعربيه باش pour mieux comprendre. كنهضر على لا بروميير ايتاب اللي هي اوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت مرحله الملاحظه والاستكشاف. في هاد مرحله الملاحظه والاستكشاف كنهضروا ديما كتكون avant la lecture. alors je vais lire et je vais expliquer après. donc في l'étape الاولى عندنا l'activité de l'enseignant avant lecture. شنو كنديروا فيها؟ demander aux élèves d'observer les images et le titre. après amener les élèves à formuler des hypothèses et lire silencieusement le texte. هادو les étapes de les activités de l'enseignant. بالنسبه l'activité de l'apprenant عندنا observer l'image et le titre, formuler les hypothèses, répondre aux questions. نجي نشرحوا هادشي. قلنا في لا بروميير ايتاب ديال ملاحظه واستكشاف شنو كيلاحظوا شنو كيستكشفوا. اذا ما كيلاحظش ماشي كيلاحظ النص ماشي يقرا النص باش يلاحظ. كنلاحظوا شنو هو كنقولوا قراءه الصوره والعنوان. كنقراو الصوره يعني كنشوفوا نلاحظوا الصوره ونشوفوا شنو فيها والعنوان باش كناخذوا فكره على النص.
هذا هو لوبجيكتيف ديال لا بروميير ايتاب اللي هي لوبسيرفاسيون اي ديكوفيرت. اذا قلنا بالنسبه للونسينيون لاكتيفيتي دو لونسينيون قلنا افون لا ليكتور، يعني ما قبل مرحله القراءه، قبل ما نبداو نقراو. شنو كيدير لونسينيون؟ لي طاش ا سويفر بار لونسينيون اي لي طاش ا سويفر بار لابرونون او لا ليليف. دونك لا بروميير طاش اللي هي demander aux élèves d'observer les images et le titre. يعني أن l'enseignant المدرس الأستاذ البروفيسور كيطلب من les élèves أو les apprenants d'observer les images et le titre. يعني لاحظوا هادو les images accompagnées الصور المرافقة لو texte et le titre accompagné au texte أو لا le titre du texte العنوان ديال النص. إذا هادي لا بروميير طاش اللي كيديروها التلاميذ. يعني الاستاذ شنو كيدير؟ كيطلب من التلاميذ انهم يلاحظوا الصوره او لا كانت بزاف بليزيور زيماج، كيلاحظوا هذوك الصور كاملين اللي كاينه مرافقين النص، كيلاحظوا لو تيتر العنوان ديال النص، كيقراوه كيلاحظوه وكيقراوه. هادو في مرحله الملاحظه. اذا ملي كيطلب منهم يديروا هادشي شنو كيطلب منهم يديروا؟ فورميلي هو امني لي زيليف ا فورميلي دي زيبوتيز، يعني كي انكوراجي اولا كيطلب من التلاميذ حتى هي اولا كيشجعهم على شنو يديروا؟ فورميلي دي زيبوتيز، كيعطيونا فرضيات. نفس بالنسبه للنشاط العلمي، بالنسبه للاخر كيلاحظ الصوره ويخرج الفرضيات الى غير ذلك. نفس الشيء بالنسبه للغه العربيه مكون القراءه، بالنسبه تقريبا جميع المكونات كنديروا بهذه الطريقه هذه. اذا شاف عندنا لاحظ لو تيتر و ليماج دي ساعات خصني يعطي دي زيبوتيز، خصني يعطي شنو علاش كيهضر النص، ممكن يتكلم النص علاش، شنو الحاجه اللي يقدر يديرها في النص تكون عندنا زعما بلي انتريسون الى غير ذلك. هادو هما لي زيبوتيز كيعطيو لي زيليف، كيعطيو بليزيور دي زيبوتيز باش يعني اللي كتحدد لنا الفكره اللي غيتكلم عليها لو تكست. ابري سيت ايتاب شنو غيدير لنا؟ غيطلب ديك الساعه حتى يديروا لا فورميلاسيون دي زيبوتيز. ديك الساعات amener les élèves à lire silencieusement le texte. ديك الساعات ملي كيديروا هاد لا فورميلاسيون ديال لي زيبوتيز كيطلب منهم يقراو النص يعني بصوت منخفض، يقراو في نفسه باش كل واحد يكتشف في راسو. هادو لي طاش برينسيبو ديال لونسينيون. انا ملي درت هادو يعني يقدر انا هذه جدد نموذجيه، يقدر يكون الواحد يديرها لا فورميلاسيون ديالو الطريقه ديالو. اذا بان له شي سؤال على الملاحظه والاستكشاف بطريقه اخرى يقدر يديرها بطريقه اخرى. هذه هي واحد لافيش يعني واحد الجدده نموذجيه. مشي هنايا هضرنا على لي زاكتيفيتي دو لونسينيون. دابا غادي نهضروا على لي زاكتيفيتي دو لابرونون اللي هي الانشطه ديال المتعلم. كنهضر على هنايا انا درت 3 زاكتيفيتي اللي هادو هما لي برينسيبو زاكتيفيتي اللي يكونوا، ولكن انا قلت لك اذا درتي كتبتها 4 ولا 5 ماشي با دو بروبليم، كيبقى كل واحد وكيفاش طريقه الفورميلاسيون ديالو. اذا انا التلميذ شنو كيدير في هاد ليطاب هادي؟ هاد لي زيتاب كيسمع لونسينيون الجيد ديال لونسينيون. كنهضر على ان المدرس في هاد المنهجيه الجديده كيكون موجه. اذا لونسينيون جيد لي زابرونون ا فير كوا، يعني افير هاد لي طاش اللي قلنا، يعني ان لونسينيون كيوجه التلاميذ انهم يديروا هاد لي طاش المراحل اللي درنا، هاد لي زاكتيفيتي اللي قلنا. كيطلب منهم دوموندي او زيليف دوبسيرفي لي زيماج اي لو تيتر، يعني شنو خصهم يديروا؟ ما يطلب منهم هادشي، خصهم يديروا لوبسيرفاسيون دو ليماج اي لو تيتر، يعني لابليكاسيون ديال هاد لي طاش اللي يطلب منهم لونسينيون. اذا كيلاحظوا الصوره او الصور المرافقه والعنوان، هذه اول حاجه. ديك الساعات ملي كيلاحظوا لونسينيون خصهم يديروا يعني يديروا الطاش الثانيه اللي طلبها منهم لونسينيون اللي هي لا فورميلاسيون دي زيبوتيز. اذا علاش حنا كنلاحظوا الصور والعنوان؟ باش نخرجوا شي حاجه منهم، شي فكره. اذا هذيك الفكره تكون عندها اون ريلاسيون افيك لو تكست بيان سور. دونك ها قال لك فورميلي لي زيبوتيز. هذا لا طاش اللي يديروا لي زابرونون، غيديروا لا فورميلاسيون دي زيبوتيز اللي هي تركيب ديال الفرضيات. عندي الفرضيات مثلا نقول انا لو تكست va parler sur كذا وكذا، va parler sur مثلا اي سير فينومين ديال دروغ الى غير ذلك، ظاهره ديال المخدرات، الى بزاف ديال الظواهر على حسب شنو عندك انت في لو تكست. في لي زيماج و لو تيتر ديال التكست غادي نقدر نخرج منها اني دي جينيرال ديال التكست. هذه لا فورميلاسيون دي زيبوتيز. الوغ في هاد لي زيتاب هادو
كنأكسبتيو توت لي زيبوتيز ديال لي زيليف. في الاخر كنحاولوا نليوهم مع العنوان مع لو تيتر ومع لي زيماج باش كنخرجوا كنتفقوا بور ساكوردي على اون سول ايدي ولا اون هيبوتيز ولا دوز هيبوتيز برينسيبال اللي غيجرى عليهم لو تكست. هذه الطريقه. دونك قلنا كنجمعوا لي زيبوتيز، يعني مثلا نحاولوا انفيتيو تو لي زيليف à participer في la participation ديال formulation des hypothèses، يشاركوا بانهم يخرجوا فرضيات. ديك الساعات ملي كنديروا لا بارتيسيباسيون ديال لي زيليف هاد الفورميلاسيون ديال لي زيبوتيز كنحاولوا نشوفوا شكون هما لي غاسيونيل، نشوفوا غاسيونيل يعني بعقلانيه كنشوفوا شكون اللي زعما يقدر يكون فري او عنده اون ريلاسيون افيك هادو لي دو. كنهضروا على لو تيتر و لي زيماج. ديك الساعات كنحاولوا نتفقوا اون اساي دو ساكوردي يعني لو ماكسيموم باش اننا نعطيو ان سول او لا دو او لا تروا او ماكسيموم نعطيو دي زيبوتيز برينسيبال. دونك هذا هي مور هادشي. ديك الساعات كاينه صافي ملي كنديروا لي زيبوتيز هادو هما لي ريبوندر او كيسيون، يعني هما هادو كتجاوب على انطلاقا مثلا انطلاقا من لو تيتر. غنقول لك مثلا لونسينيون غادي نبوز دي كيسيون باغ اكزومبل. نقول لو تيتر سو كومبوز باغ كومبيان دي مو، يعني ان العنوان كيتكون من شحال من كلمه مثلا، اش كتعني كيسينيفي لو بروميير مو لو دوزيام مو الى غير ذلك. لي زيماج كون لي كومبوزون ديال ليماج، لي بيرسوناج دون ليماج الى اكسيتيرا. دونك il y a plusieurs questions à poser par l'enseignant et doivent être répondues par les apprenants. يعني كأن المدرس كيطرح مجموعة من الأسئلة والتلميذ أو التلاميذ المتعلمين كيجاوبوا على هذه الأسئلة. هاد لي كيسيون ماشي باغ هازار، هاد لي كيسيون كيكون sont déjà planifiées pour bien comprendre la relation entre le titre, les images et l'idée générale du texte. هذا هو هذه هي لا بروميير ايتاب اللي كنهضروا على مرحله الملاحظه والاستكشاف اوبسيرفاسيون اي ديكوفير. دونك هنايا نكون ان شاء الله سالينا لا بروميير ايتاب. ديك الساعات درنا هادشي كامل مي يجاوبوا على لي كيسيون غادي بعداك خصهم يديروا ليكتير سيلونسيوز، يعني انه يقراو قراءه كما كان بصوت منخفض. ثلاث هاد ليطاب هادي كنتقلوا للدوزيام ايطاب. دوزيام ايطاب اللي سميناها راهي بروميير كولون. الا شفتوا لا بروميير كولون تشوفوا لا كومبريونسيون، مرحله الفهم. الوغ في مرحله الفهم اذا مشيتوا للكتاب كتاب مدرسي او ليف اون فرونسي غتلقاو مرحله الفهم او لا كومبريونسيون فيها بليزيور كيسيون. دونك هادشي اللي غنديرو بالضبط كتمشي لديك المرحله هادي ويقدر لونسينيون كيجيب دي كيسيون من عنده، يعني يدير هادوك ديال الكتاب ويقدر يجيب من عنده لا غير ذلك. دونك في هذه المرحله هذه كنقولوا بوندون لا ليكتور، خلال او اثناء القراءه ديال من؟ اذا القراءه لا ليكتور دو لونسينيون برومييرمون لا ليكتور دو لونسينيون اي لا ليكتور دي زابرونون. كنهضروا على ليكتور ماجسترال اللي هي قراءه جهريه. اذا ساعات قرينا ليكتور سيلونسيوزمون في لا بروميير ايطاب. دابا دوزيام ايطاب غنديروا ليكتور ماجسترال، قراءه كتكون جهريه. كيبدا شكون اللي كيبدا؟ دابا نشوفوا لي زاكتيفيتي دو لونسينيون، يعني لي طاش لي افير بار لونسينيون. اول حاجه لونسينيون كيبدا كيدير ان ليكتور ماجسترال، يعني كيقرا لونسينيون كيقرا لو تيكست، كيبدا بلو تيتر كيقرا لو تيكست عادي. هذيك ليكتور خصو شنو يدير فيها؟ خصو يريسبكتي هذوك لي بوين لي فيرغول هذوك لي سين دوني بار لو تيكست. دونك لونسينيون ضروري خصو ضروري خصو يديرها pendant la lecture du texte. Elle doit respecter tous les signes donnés par le texte. Point d'interrogation, point d'exclamation, les points, les virgules, etc. Donc après cette étape, inviter les élèves à lire individuellement. يعني أن l'enseignant qui invite les élèves à lire individuellement. Donc أنا كنعطي مثلا عندي قريت النص غنطلب je demande aux élèves aux certains élèves باش يقراو النص قراءة تكون يعني يعاودوا بنفس الطريقة واحد ليكتور ريسبكت لي سين اسونسيالمون، يعني كيحترم داك علامة الترقيم اللي عاطينها في النص.
كنحاولوا يقراو لو ماكسيموم دي زيليف ماشي ضروري يقرا كلشي ولكن كنحاولوا حيت كاينه في بعض المستويات اللي كيركزوا على لا ليكتور بحال المستويات الاولى كنحاولوا نعطيو تو الموند يعني يقرا باش كنركزوا على لو كومبوزون د ليكتور باش كيطوروا ديال المهاره ديال القراءه. اما بالنسبه مثلا كنهضر على 5 اني 6 اني غالي هادوك كيكونوا ديجا كيعرفوا يقراو يعني المرحله القراءه والفهم هو بالاساس. اما القراءه كيكونوا يعني بحال يتعلمونا دونك ديك الساعه يقدر ما يقراش كلشي ماشي تو المود يعني دوالير ولكن كنختار دي كنختار على حساب الخصائص ديال لا كلاس. Donc l'enseignant invite les élèves à lire individuellement يقرا قراءه فرديه كل تلميذ يقرا مثلا نعطيه هذا باراغراف لو بروميير باراغراف يقرا دوزيام élève يقرا دوزيام باراغراف تروازيام باراغراف يلا سلسله لو تكست كي هو كيبارطاجي اولا كيبارطاجي هذاك لو تكست على حساب لي زيدي اللي كاينه فيه على حساب شنو ليدي جينيرال اللي يقدر تعطيها كل فقره الى غير ذلك. هذا après la lecture individuelle شنو كاين inviter les apprenants à répondre aux questions de compréhension. Donc عندنا l'enseignant la tâche de l'enseignant qui invite les apprenants يعني اولا كيطلب من التلاميذ demander aux élèves à répondre aux questions de compréhension يجاوبوا على اسئله الفهم à répondre aux questions de compréhension اللي كاينه في الليفر اولا في الليفري. هذه هي لا تاش la dernière tâche de l'enseignant في l'étape de compréhension. اذا كيطلب من التلاميذ يجاوب على لي كيسيون دو كومبريهنسيون اللي كاينه في الليفر وحتى هو ماشي ما كتكتفيوش بهذا الشيء حتى هو كيبروبوز اولا كيبوز دي كيسيون تقترح دي كيسيون من عنده اذا شاف شي كيسيون ناقصه مثلا في اللغه حيت حنايا في الليفر او الكتاب اللغه العربيه ولا اللغه الفرنسيه ولا اي كتاب ما كنكتفيوش بالكيسيون اولا لي زانفورماسيون اللي كاينه في الكتاب هذا كيكون بحال غيد وصافي. دونك انا جو بو دوني اولا جو دوا بوزي دي كيسيون يعني ديالي كتعلق بيا اللي كنشوفها انا خص لي زيليف يعرفوها لي زابرونون يعرفوا هاد لي زانفورماسيون اولا غتساعدو. دونك هنايا هضرنا على لي طاش د لونسينيون ديك الساعه ملي كنهضر على لي طاش د لونسينيون شنو كندير خصني ننتقل لي طاش ديال لي زابرونون ديال لي زيليف. دونك يعني ضروري ابري شاك ايطاب اولا ابري شاك طاش دو لونسينيون كتعطينا اون طاش دو لابرونون. مثلا انا المدرس ماشي طلب بوز ماشي مثلا l'enseignant a posé une question et ils vont pas répondre à cette question on continue non. Alors les tâches de l'apprenant عندنا كتبت هنايا écouter suivre la lecture magistrale. اذا bien sûr هذه هي اول طاش خصهم يديروها حيت عندنا قلنا pendant la lecture اول طاش كيدير l'enseignant كيديرها هي ليكتور ماجسترال يعني كيقرا بصوت جهري. اذا قرا لونسينيون بصوت يعني مرتفع ولا قراءه جهريه شنو خص يدير لي زيليف دواف سويف هذيك لا ليكتور ماجسترال دو لونسينيون. دونك انا عندي في هذا البوين بالضبط عندي ملي كيعطي مثلا لونسينيون كيبدا يقرا باش يتاكد il doit vérifier est-ce que les élèves suivent ou non. Alors comment elle va vérifier le point là. Donc maintenant je suis en tant que professeur ou enseignant lorsque je lis alors je pose des questions. Maintenant انا قريت le premier paragraphe donc شنو خصني ندير ماشي نكمل الليكتور حتى لا فين وصافي ونقول هذا قرا نو. دونك هذه كنقولوا بحال اللي كنقولوا في اللغه العربيه الاختبار السماعي ديال المتعلمين. اذا جو دوا alors pendant la lecture je dois poser des questions. Maintenant l'auteur doit dire quoi maintenant en cette phrase en ce paragraphe etc. هذه هي مرحله اختبار الفهم السماعي. كنتاكد ان لي زيليف كيسمعوني كنتاكد ان يعني لي زابرونون كومبرين بيان هاد كيفهموا شنو كنقول. وانا بيان سور كنحاول قلنا كان لو ماكسيموم كنريسبكتي لي سين لي كونسين ديال لو تكست او لي سين
هادشي اللي كندير. اذا دونك هذا اختبار الفهم السماعي للمتعلمين. alors يعني l'enseignant pose des questions pendant la lecture, donc où les élèves ou les apprenants doivent répondre à cette question مثلا ou là aux questions posées par l'enseignant. شحال ما كان une seule question ou là plusieurs questions. Après la lecture magistrale, l'enseignant qui invitait les élèves à lire individuellement. Les élèves, les apprenants, alors elles doivent lire individuellement le texte en respectant les signes donnés par le texte. L'enseignant, après cette tâche, invite les apprenants à répondre aux questions de compréhension. Alors, ديك الساعات ملي كاينه هذيك الاسئله الفهم اللي كاينه في الليفر اولا كاينه في الكتاب الليفغي ولا الكتاب ديال اللغه العربيه ولا في اي كتاب. ديك الساعات شنو خصهم يديروا لي زابرونون؟ ils doivent répondre aux questions, soit aux questions de livre, soit les questions posées par l'enseignant. Donc كما قلنا des questions كاينه des questions de compréhension كاينه في le texte ou كاينه des questions bien sûr des questions posées par l'enseignant. ماشي ضروري يكونوا كاينه في مرحله الفهم في الكتاب. دونك نو هذه بالنسبه لي طاش ديال لا دوزيام ايطاب اللي هي مرحله الفهم. الوغ جيسبر يعني كنتمنى تكونوا فهمتوا زعما هاد لي زيتاب. انا نكمل هاد لي زيتاب وان شاء الله يعني ان شاء الله اللي ما فهمش شي حاجه ديك الساعه راه يقول لي في الكومونتير ونعاود ما عندي حتى شي اشكال. هادو دو زيتاب. ننتقلوا تروازيام ايطاب اللي هي ليطاب d'application هي مرحلة التطبيق بحال اللغة العربية. دونك أنا نهضر نفس الطريقة نهضر على لي زاكتيفيتي ولا لي طاش دو لونسينيون اي لي طاش دو لابرونون. دونك أنا في هاد لي طاب هادي باقي في بوندون لا ليكتور، باقي في مرحلة القراءة. إذا التطبيق ابليكي كوا في هاد لي طاب هادي لابليكاسيون دو كوا. إذا أنا عندي القراءة ملي كنهضر على القراءة ما كنهضرش نمشي الهدف هو نقرا نفهم النص وصافي. نو خصني بيان سور انا كنستغل داك لو تيكست باش نقرا فيه اولا نذكر فيه اولا الاخر نطبق فيه سكو جي لي اون غرامير اون كونجيغيزون اكسيتيرا. هادشي اللي كاين. اذا خصني نطبق داك القواعد اللي قريتهم معنا مثلا قريتهم في كونجيغيزون قلنا قريتهم غرامير الى غير ذلك. عندنا pendant la lecture donc l'enseignant doit faire quoi مثلا elle va poser des questions. هذا هنا في هذه l'étape هذه pendant la lecture مثلا soit يعني les élèves كيقراو les apprenants كيقراو و l'enseignant pose des questions. مثلا les verbes du texte انا درت هنايا يعني des exemples des questions صافي. ولكن نتوما على حسب انا هذه غير جي شوازي باغ هازار هاد لي كيسيون يعني après يعني certaines leçons certains cours dès la 5e année ou 6e année اختار دي كيسيون صافي. اما نتوما على حسب شنو خصكم تكونوا قريتوهم مثلا ديجا شنو يكونوا قراو ديجا كنحطوا هاد لي كيسيون هادي. انا درت مثلا لي فيرب دو تيكست سون كونجيغي اون كيل طون. هادو بيان سيغ انا كنهضر على مستوى ديال الرابع خامس سادس كيكونوا داروا كونجيغيزون. دونك اي تيكست فيه لا كونجيغيزون فيه دي فيرب كونجيغي. دونك هذا كيسيون يقدر يكون يعني في اي يعني فالابل بور تو لي تيكست اولا بالنسبه لهاد المستويات الكبرى من غير المستوى ديال الاول والثاني والثالث ما عندهمش هاد ليفر يعني ما كيديروش كونجيغيزون واصلا ما عندهم ليكتور كاينه ما كايناش في الاول كاينه في الثاني والثالث. قلنا بالنسبه قلنا لي فيرب لا بروميير كيسيون هي لي فيرب دو تيكست سون كونجيغي اون كيل طون يعني ان لي فيرب اللي كاينه مصرفين في اين زمن واش présent واش futur واش passé واش في l'imparfait puisque parfait etc. Deuxième question هو relevé du texte les divers déterminants. إذا كنعرفوا les déterminants قراو les élèves les déterminants donc غنقول لك استخرج من النص les déterminants اللي كاينه. donc les déterminants راه باينه كاينه هادو ديال لو واخا عاد ريبوند لي كيسيون جوري لهم. المهم هادو دي كيسيون ديال اللي كيكونوا ديجا قراهم في القواعد ديال اللي قبل. التروازيام كيسيون لا فامي انا ما درتش شحال هنايا درت 3 كيسيون تقدروا ديروا 3 كيسيون 4 كيسيون شحال ما بغيتو نتوما كيبقى على حسب لا فورميلاسيون ديال لا فيش باغ لونسينيون. عندي لا فامي دي مون سويفون
كنقول عطيني هنايا من خلال هذا السؤال يعني جيسبر اولا كنفضل تقريبا كلشي يديرو حيت كتخدم هنايا كنخدموا المعجم ديال التلميذ. كنقولوا لا فامي دي مون سويفون، شنو هي عائله الكلمه كذا وكذا. مثلا نعطي واحد الكلمه ونقول لهم شنو العائله ديالها. هادو هما لي طاش ديال لونسينيون. الوغ بالنسبه دونك قلنا ابري شاك ايتاب اولا شاك طاش دو لونسينيون on doit avoir une tâche ou des tâches de l'apprenant. Donc les tâches des apprenants, les élèves ou les apprenants répondent aux questions. Donc cette l'étape il y a des questions posées par l'enseignant et doivent être répondues par les apprenants ou les élèves. Donc les apprenants répondent aux questions. المتعلمين كيجاوبوا على الأسئلة posées par l'enseignant ou le professeur. مثلا قلنا la première question كانت اللي posée par l'enseignant اللي هي les verbes du texte sont conjugués en quel temps. يعني قلنا les verbes متصرفين في أي زمان. ديك الساعة غيجاوبوا. Les apprenants répondent aux questions مثلا futur, passé, présent. شنو ما كاين في لو تكست كاينه futur نقول futur كاينه passé. إذا كانوا يعني ميكس أو لا يعني كاينه مثلا مخلطين كنهضروا عليهم. شنو ما كاين كنقولوا futur, passé, présent, presque parfait, l'imparfait. futur simple, etc. Après, la réponse ديال deuxième question. Relevé du texte les divers déterminants. كيقولوا لي déterminants اللي كاينه في le texte هما le, la, les, un, une, etc. راه هادشي يعني كتكونوا نتوما كتعرفوا راه لونسينيون بيان سيغ راه كيميتريزي هادشي. les déterminants اللي كاينه qui répondent عليهم les élèves. Donc هذا ننتقلوا للكيسيون اخر. قلنا la famille des mots suivants. Donc l'enseignant a posé cette question et les élèves doivent répondre à cette question. عندنا عطاهم مثلا un mot ولا plusieurs mots. نتوما كتختاروا l'enseignant كيختار يعطي واحد لو مو اولا plusieurs mots. ولكن هادوك لي مو كتحاول عندك واحد لوبجيكتيف منهم. انا باغي نعرف المعجم ديال هادشي. النص مثلا كيخدم لي اين معجم اللي خصني نخدم في هذا النص هذا. هادشي بيان سيغ ما كيكونش باغ هازار ولكن كيكون عنده دوا اتر بيان بلانيفيي ديجا مخطط له مزيان. دونك مثلا انا نعطيهم واحد الكلمه مثلا نعطيهم نوريتور نقول لهم شنو هي مثلا لي مول اللي كينتميو لا ميم فامي ديال النوريتور. نقدروا نهضروا نشوفوا في لي مول شنو كاينه فروي ليغوم. نقدروا يكون هاد في لي فروي كاينه يعني بلين نون ديالهم مثلا نقولوا لا بوم اكسترا البانان اكسترا. نفس الطريقه بالنسبه للليغوم لا بوم دو تير اكسترا. اذا هذه انا اخترت غير اكزومبل ديال مثلا نوريتور. اي حاجه نتوما كتشوفوا المعجم اللي باغيين تخدموه باغ سو تكست وصافي. هذه هي ليطاب الثالثه. اذا on a arrivé à dernière étape au dernière étape. Là on a arrivé à la dernière étape اللي هي كنهضروا على ليطاب ديفالياسيون. دونك هنايا في ليطاب ديفالياسيون شنو الهدف منها. انا مثلا هنا نقول انا عندي لو تكست الهدف منه باين كيعطيني واحد الفالور كيعطيني واحد مثلا حنا كنقولوا في نص اللغه العربيه ولا الفرنسيه شحال. الهدف منه ماشي تكست يعني هكا التكست الهدف ديالو هو انه تكست يقرا وصافي. نو عنده اون فالور. هذاك التكست عنده اون فالور اللي هو مثلا كنهضروا على انا غير اكزومبل مثلا في اللغه العربيه كنهضروا الناس كيهضر لك مثلا على المعامله او الادب او مثلا الطريق حق الطريق الى غير ذلك. بليزيور يعني زيكزومبل كاينه في البريمير. بزاف ديال القيم ممكن يقدروا على حسن المعامله على الادب كيفيه التعامل على حق الطريق. اذا انا في هاد ليفالياسيون كنحاول نليها مع هاد لي فالور هادو اللي كاين وكنعطي ديك الساعات في هاد المرحله هادي شنو كندير. كنعطي دي سيتياسيون باغي يعني واحد الوضعيات اللي كيكونوا مشابهين لهذا النص فهمتي باش كنختبروا لي زيليف اسكيل بيان كومبري او نو اكسيتيرا. الوغ لي طاش دو لونسينيون قلنا شنو كيدير ابري لا ليكتور يعني بعد القراءه سالينا لي كيسيون دو كومبريهنسيون كنبداو ابري لا ليكتور ليفالياسيون كنهضروا على ليغ لي كونسين دو ليكزيرسيس ديفالياسيون يعني ان l'enseignant lit les consignes de l'exercice d'évaluation كيقرا
يعني المعلومات التعليمات اللي كيعطيها داك ليكزيرسيس اللي اختار. مثلا انا لونسينو كيجيب واحد ليكزيرسيس من عنده كيكون قلنا دي سيتياسيون بريسك باغي يعني تقريبا مشابهه لسكيل دون لي في لو تكست. وباش الهدف منا حيت حنايا هنايا كنهضروا على وضعيات ديداكتيكيه تكون مماثله ولا فهمتي ماشي في نفس درجه الصعوبه الى غير ذلك. علاش كنقولوا انا باغي كيختار واحد ليكزيرسيس وكيقرا لونسينو كيقرا لي كونسين التعليمات اللي كاينه في داك ليكزيرسيس كيحاول يكسبليكي داك لي كونسين اللي كاين تما. ديك الساعه ملي كيدير كيقرا ليكتور و ليكسبليكاسيون ديال لي كونسين شنو كيدير كوراجي لي زيليف ا ريبوندر سور لي كايي. ديك الساعه كيحاول كيشجع التلاميذ انهم يديروا لي ريبونس في الدفاتر ديالهم في لي كايي. دونك ابري شاك طاش بقات ان سول طاش راهي مبيناش مزيان كاين تما كنقولوا كونترول دي سوليسيون. ديك الساعه كيصحح معاهم داك لي ريبونس ديالهم ديك الحلول اللي داروا. اذا هادو هما لي طاش ديال تقدروا نتوما انا قلت لكم تقدروا تزيدوا دي كيسيون ماشي بالضروره انكم تلتزموا بهاد 3 كيسيون ولكن على حسب شنو كيبان لكم نتوما. ولكن غير ديما تبقاو محافظين l'objectif c'est à conserver l'idée générale de chaque étape. شنو باغيين l'objectif de chaque étape. ماشي بالضروره يكونوا لا فورميلاسيون دي كيسيون يكونوا لي ميم ولكن l'objectif principal هو يكون عندنا l'objectif هو نحافظوا على لو بيت او l'objectif ديال سي زيتاب خصو ما يتغيرش. اما لي كيسيون كيبقاو فورميلي باغ لي زونسينيون. دونك هادو هما لي طاش ديال لونسينيون. بقاونا لي طاش ديال لابرونون عندنا كيديروا ديك الساعات انا فما يعطيهم لونسينيون غيعطيهم واحد ديكزيرسيس دي فالياسيون. ديك الساعات لابرونون شنو خصو يدير؟ خصو يحاول اول حاجه ليغ لي كونسين دو ليكزيرسيس يعاود يقرا ديك التعليمات يقرا ليكزيرسيس يقرا التعليم يحاول يعني غولفي لي كونسين دو ليكزيرسيس يحاول يستخرج ديك التعليمات الاساسيه حتى هي اللي تساعدو على لا سوليسيون او ريزودر سيت اكزيرسيس. ديك الساعات الا بيان غولفي هاد لي كونسين شنو خصو يدير؟ خرج التعليمات قراهم. دونك il doit finalement répondre aux questions. خصو يجاوب على هاد لي كيسيون. دونك هنايا اذا سي لا بيان ريبوندي دونك هنايا كنقولوا ان لوبجيكتيف اي فهمتي اي فيريفي بيان فيريفي باغ لونسينيون اي باغ لي زابرونون. وصافي هادي اذا وصلنا اون اريفي ا تيرميني à la fin ديال هاد لا فيديو هذا. j'espère que vous avez bien compris. J'ai essayé d'expliquer le maximum. J'espère si quelqu'un n'a pas bien compris, il y a un commentaire تحت la vidéo. Inch'Allah, je vais vous répondre le plus proche.